هلو everybody، شلونكم؟ طيبين ان شاء الله. طبعا كلنا شفنا الفترة اللي طافت شلون اول ما صارت ازمة الكورونا والحظر والحصار والقعدة في البيت. طبعا الناس اللي مو متعودة على قعدة البيت فتحس ان بيتهم او بالذات دارهم اللي قاعدين فيها فوضوية على قولتهم. انا شخصيا اكتشفت فعلا ان لازم يكون مرتب دارك او المكان اللي انت اغلب وقتك قاعد فيه، بحيث انك تكون مرتاح نفسيا، متأقلم، مضبط امورك، تقدر تنظم وقتك. ومن كذي جايب لكم اكونت chaos.kwt. هذا راح يساعدكم انك تختار شغلات ترتب فيها دارك، تسوي لك نفس كورنر كذي حق الاسترخاء، ترتيب افكارك، اولوياتك، تكون قاعد بدارك وانت مرتاح بدال الفوضى اللي كنت عايش فيها. من كذي روحوا على الاكونت وتشيكوا على شغلهم، راح تلقون عندهم استيكرات حلوة، عندهم كفرات حق الكوشيات، اكو عندهم تعليقات حق الضوفة، فناتك وشغل حلو. فمن كذي ابيكم كلكم تروحون حق الاكونت وتتابعونا، وراح تلقون شغلات ان شاء الله بتعجبكم وخلكم مترقبين المسابقة. فمن كذي اتفقنا اذا اكونتهم وصل ل1000 فولورز راح يبلشون يسوون مسابقات لكم، شغلات حلوة على قولتهم، فناتك وشي حلو بيعجبكم، والفال لكم بالفوز ان شاء الله. See you.